ما بشوف لكم إلا غول وشه بيشبه وش حماتي ام توفيق. بلش يلحقني وأنا أركض هو يلحقني وأنا أركض هو يلحقني. بعدين فتح تمه وهجم علي. يبعت لحمة إن شاء الله. وبعدين ما بشوف لكم إياه إلا حامل بإيده سكين وهاجم علي بده يذبحني. وبعدين مع القصة يبعت لداء ما تنشفى منه يا حق. وأنا أركض هو يلحقني وأنا أركض هو يلحقني لحتى الله خلصني منه. يا بي أنا ما عاد بدي لطفية، مشان الله ما عاد بدي أشوفها لا هي ولا أمها، مشان الله يا بي.